قمر الطيارة طارت، صح؟ راح نفسي انهار. الطيارة حاليا وي تطير. ما رحت، ما سافرت. كلكم تنتظروا انه اني اسافر او اني اصوركم بالمطار واسويكم فعاليات السفر. Burger'da buluşalım diyenlere أنا ما أصور لكم ستوريات هواية، بس من أصور لكم ستوريات كل الناس تتذكرني. اجتني مكالمتين بنفس الثانية. المهم فبدي أقول لكم يعني أنا ما سافرت. اللي صار إنه طيارتي اليوم نفس وقت طيارة البارحة، بس فيزتي حتطلع باكر و there is no point انه اروح باكر، يعني لا اروح اليوم لا ما اروح. فتأجل موضوع سفرتي كله تقريبا الشهر الجاي. فاني قاعدة ما راح اسافر. واني حاليا look يعني اني تشوفون انتم تخيلوا هاي كلها اغراضي لازم كلها ارجع اطلعها والملابس والدنيا وانه مو بس اغراض اللي بالجنطة، غير اغراض اللي بالجنطة، اغراض اللي برا الجنطة كلهم حطيتهم بوكسات. انا اصلا بيتي ببوكسات، بس جبت بوكسات زيادة وحطيت كل اغراضي ببوكسات وتيبتهم. ليش؟ شوفوا هاي مسرح الجريمة، دقيقة. ليش قمر تيبتيهم؟ شوفوا، اسألوني ليش، حقول لكم ليش. لانه على اساس انه اني مسافرة خلال وقت سفرتي الاثاث والديكور وكل شيء يجون واني مسافرة، فحيفوتون يطلعون للبيت A101'de يعني الناس انا مو موجودة حكون، فتيبت كل شيء. فانا حاليا بدي احكي وياكم من داخل بيتي، ما عندي اي غراض، يعني كل غراضي بالكراتين. رجعنا لنقطة الصفر، كأني اليوم انتقلت للبيت. رح انهار. وهاي الجنطة اللي كل ملابسي وميك ابي ودنيتي بيها رح لازم ارجع افرغها. والله تعبت واني اسويها. مرة ثانية نتعلم انه لازم نقضي. بسم الله، تزيحون الاثاث تخوفوني. مرة ثانية نتعلم انه لازم نقضي حوائجنا بالكتمان، على مود اذا ما صارت حوائجنا ما حد يعرف. أموت. A101.